معين، الحمد لله على السلامة. صح؟ الله يسلمك. كنا احنا ولدها ورجع لها معين، ظهر لي اليوم نداء واجب خليك ترجع ل Espérance. نداء واجب؟ لا، ما Espérance تحكي على Espérance، معناها اي انسان عنده شرف كبير باش يكون entraîneur Espérance، donc c'est tout à fait normal باش نقبل. معناها malgré اللي قبل كل شيء لازم نشكر برشا المسؤولين تاع النادي اللي كنت فيه، نادي سيراميكا، على التفاهم نتاعهم، ونشكر زاد سي حمدي على الثقة اللي حطها في شخصي. وكهو تحب تسميها نداء واجب، تحب تسميها احترافيه، سميها. واحد رجع لعائلته. ولكن نحب نقول لك زاد راهو l'Espérance طموح اي مدرب في اي مكان. معين تبدل، معين الاولاني نتاع ال période الاولى تاع l'Espérance برشا نضج، هذا التجربة المصرية زادت نقولوا احنا كسحت شوية المعين l'entraîneur. الواحد حتى في الحياة العامة ديما يتبدل، نحن نعيشوا ديما باش نتعلموا ونحاولوا نطوروا في الحياة الكل، وخاصة حتى في ال domaine نتاعنا، في الخدمه، في الكوره. معين تباشر ان شاء الله من الماتش هذا ولا باش تكون عندنا الماتش نهار؟ مازلت كي هبطت. ان شاء الله ربي معاك معين، موفق ان شاء الله. عايشك.